ربيع مالك. مزبوط الاسم هيك؟ نعم. انت ليش بدك الباسبور؟ انا بدي اعمل باسبور لانه بدي اسافر انا والجوقه على اوروبا. جوقه؟ انت بتغني؟ نعم. هاي الهوية منا قانونية، ما فيك تروح لمحل. لما جابوك لعندي كان عمرك 3 شهور، بس هذا ما بيغير شيء. بعدني امك، بعدك ابني، بعدني بحبك، انا اللي ربيتك. أنا حقول لك شو حتعملي، بدك تجيبي لي وثيقة ولادة ربيع حتى سجله. ضاعت بالحرب، نقلنا كتير بيوت، وهي من بين كتير اشياء ضيعناها. مساء الخير، اهلا وسهلا بالجميع. هشام ابن اختك؟ ايه ابن اختي، سلم لي. انا بعرفه من هو وصغير. كيف لقيتني؟ وين؟ انت خلصت لي حياتي؟ او عفيت عني وما قتلتني؟ ما عندي شيء خبي. يلا وينن الشباب؟ إيه؟ بس خيلك كان زلمة اجى، ما بعرف ليش كذب ولا كانوا لقيته هونيك. ليه مهتمين بهالقصة بعد كل هالوقت؟ احلى عرسان سوا، روح. ما عم بلاقي اسمي بأي محل، لازم أعرف أنا من وين.